ها واحد جزائري بن عمك وخوك، خوك وبن عمك، عرفتني درك؟ خوك وبن عمك جزائري، خوك وبن عمك، هذه هي الفايدة. وانا عارف انا ما تعرفنيش، مش لازم تعرفني، المهم واحد جزائري مثلك وجيتك نسلم عليك. واش تخدم؟ ولا واش معناك؟ شركة. يعني عند مولا مصنع، الله يبارك يا سيدي. انا اسمي عبد القادر بن قرين، انا هو بن قرين، بيكو هلا بيحفظك ان شاء الله. هذاك تعرفه؟ ايوا اي ما تنساهلناش، يعني نهار 7 سبتمبر ما تنساش. ها يا بالي بصح درك تهبط ان شاء الله. تهبط بصح هو قال لك نزيدك 60% في المرتب، وعد به. لا لا وعد به، قال لك سبتمبر، قال لك نزيدها في سبتمبر. قولوا ان شاء الله vote وينتا؟ وقيلا قالوا 7 سبتمبر، وقيلا قالوا على بالك، وانا بخيت تصحح لي ان شاء الله يا سيدي.